السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في محل ساحلي أدوات الكهرباء المنزلية. اليوم دخلتنا pétrin في البومان الغنية عن التعريف. راح نذكروا مع بعض واش اللي فيها المواصفات. بسم الله ما شاء الله. أولا عندنا pétrin بومان ألمانية اللي فيها double crochet. عندك فيها أولا الواحد نتاع البيض، هذا double crochet تاع العجين سميد وفارينة، وهذا الخلاط، وهذا يجي معها زايد. فيها 2000 واط. عندنا تاع اللي فيها 6 لترات، وعندنا اللي فيها 5 لترات، وعندنا اللي فيها 8 لترات virgule 3. شوف هذه 6.2 لتر، وهذه 8.3 لتر، وهذه 10 لتر. هاهم راح نشوفهم مع بعض. وعندنا تاع تاني 5.5 لتر، يجوا فيهم 2000 واط. الاولى هذه الصغيرة، كاينه هذه تاني، هذه 6.2 لتر، وعندنا هذه 8.3 لتر، وعندنا هذه 10 لتر. هاي ليكم فيها double crochet يجيو هادو الوحدين تاعهم. هاي هنايا les crochets ديالها، هذا كروشي واحد، ال deuxième بعدا من تم تجي فيها afficheur، وفيها ال bouton هذا للاستعمال، première deuxième troisième quatrième cinquième، فيها sixième vitesse. هايديك. وعندنا تاني هذه الكبيرة فيها 2500 واط، فيها 15 لتر، 7.5 كيلوغرام. هذه الكبيرة يجي carcasse تاعها من ال fonte، ثم يجي حديد، طاس تاعها به حتى 15 لتر. هذه ما شاء الله. عندنا تاني هذه بومان، وعندنا هذه اللي تجي فيها كل شيء، فيها طاس لوجي، وفيها رحيل تاع اللحم، وفيها 6 لترات. هاي ليكم. انا هذه اللي يجي فيها الرحيل تاع اللحم والطاس لوجي. مرحبا بكم في محل ساحلي أدوات الكهرباء المنزلية. محلنا متواجد أمام متوسطة الشهيد العالم يوسف، بلدية كركرة، دائرة تمنوس، ولاية سكيكدة. مرحبا بالجميع. الأرقام الهاتف 07 77 77 12 54. السلام عليكم ورحمة الله.